السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير على خير. رجعت لكم من جديد، رجعت بوصفة سهلة واقتصادية وبسيطة، كيكة أو تحلية الموز بطريقة سهلة. صدقوني ديرنا كمية لا بأس بها بمكونات بسيطة والبنة ما شاء الله. نتمنى تكملوا معايا الفيديو للأخير. كما كنت قلت لكم الكيكه تاعنا كيكة الموز ما فيهاش مكونات بزاف. انا واش عندي هنايا؟ عندي كاس خاصو un doigt زيت، عندي كاس خاصينو deux doigts سكر، وعندي كاس حليب، وعندي زوج ملاعق كاكاو، وعندي 3 ملاعق بيض، وعندي زوج كيسان ونص فرينه، وزوج كيسات خميره الحلويات، خميره كيميائية. نبدأ طريقة التحضير بسم الله. او ملعقة فانيلا، عفوا نسيتها. نبداو واش نديرو. انايا اليوم نسهل على روحي الخدمة، نديرهم في طاس، نخلطهم باش واللي طبعا اللي تحب تستعمل تخلطهم غير بال fouet، تخلطهم بال fouet بيدها برك، كل اخت واش حبت تستعملها، لكن انا عفوا حبيت نستعملها اليوم بطريقة سهلة معكم. نضيف البيض اللي كنت 3 بيضات اللي كنت قلت لكم عليهم، ندير دوك السوائل كامل. انا دوكا اللي درت هذاك الخليط كامل، انايا دوكا واش ندير؟ نديرهم في طاسي تخلطوا. ودوكا انايا واش ندير بعد ما خلطتهم؟ نفرغ هذاك الخليط تاعي، نفرغ هذاك الخليط تاعي، ونزيد ندير هذوك الفارينه، المواد الجافه اللي كنت الفارينه مع الكاكاو والملعقه تاع ال vanille، ندير ملعقة vanille. نحرك ذيك ال vanille كامل. نزيد ندير هذوك زوج كيسان ونص طحين او فرينه، زوج كيسان ونص طحين مع زوج ملاعق كاكاو. انا الكاكاو تاعي لو كان تلاحظوا راه اللون تاعو بني قاصح حتى تقريبا اسود. طبعا اللي عندها الكاكاو تاعها ناقص لون تزيد دير نص كاس كاكاو، ولكن انا اكتفيت بزوج ملاعق لانه عندي الكاكاو تاعي مر بزاف، درت غير زوج ملاعق. نزيد هذوك زوج اكياس خميره الحلويات. هذه الكيكه تجي ما شاء الله، تجي روعه الله يبارك. نقدروا نستعملوا بها تحليات بزاف او كيكات نختلف التزيين تاعهم. هاي ديك عفوا خلطوهم. طبعا اللي تحب تستعمل fouet هنايا تستعمل fouet. هاي ليك خلطها مليح. غير بثلاث حبات بيض تجينا الكيكه تاعنا الله يبارك. انا كنت السنيوه اللي عندي ندخلها للفرن، راني درت لها غير الزيت، انا ما نستعملش، ما حبيتش ندير الزبدة، درت لها غير الزيت. هاي ليك فرغ هذاك الخليط كامل في السنيوه تاعي، راح ندخلها للفرن. راني كنت شعلت الفرن تاعي، الكوشة تاعي على 180 درجه. طبعا نطيبوها كيما نطيبوا المسكوتشو او اي نوع من كيك. كي نشوفوها حمارت لنا كامل من تحت نعاودو نشعلوها من الفوق. هنايا نخبطو غير السنيوه، دوك نخبطو سنيوه منها يخرج لنا الهواء، وثاني تخدم روحها تساوي روحها وحدها. نخبطوها كامل كما كنتو تشوفوا، وندخلها للكوشه. دوك انا هنايا واش عندي؟ هنا عندي نديرو la chantilly تاعنا. انا من بعد ما خرجت الكيكه تاعي، انا هنايا عندي كاس حليب بارد بزاف، وعندي كاس la chantilly. طبعا اللي تحب اول من قبل لازم ديري العود تاع العود في الكيكه، اذا خرجت لك ناشفة معناتها خلاص طابت. انا اليوم راح نديرها معكم بزوج طرق ان شاء الله. راح نديرها معكم في les moules، تقديم فردي وفي تقديم جماعي، غير بهذه الكيكه اللي كنا درناها. انا كما راكم لاحظتوا راني درتها في هذاك ال plat تاعي هاوليك. انا هنا نحاول نقلع لها، نحدد نقلع لها القلب تاعها، ماشي بزاف غير شوية. غير بملعقة برك ولا بسكين، طبعا الاخت كل اخت واش حبت، لكن انا بملعقة باش نقلع لها. هاي ليك. انا هذا اللي راني نقلع فيه راني رايحة نزيد ندير به تحلية في ذوك les moules اللي راني دائما نستعملهم معكم في تحلياتي السابقة. كما كنت قلت لكم نديروها فردي. هاي ليك. صدقوني جات كيكة ما شاء الله، راهي سخونة كما كنتوا تشوفوا، الفوار راه يخرج. انا هنا لازم طبعا انا نديرها الموز ونخليها تبرد باش ندير la chantilly. انا قبل دوكا واش ندير؟ نديرها الموز. طبعا الموز هنا يبقى اختياري، اللي تحب دير القطعة تاعها كبيرة ديرها، واللي تحب ديرهم رونديلات صغار ديرهم. كل اخت واش تحب دير، قد ما حبت دير الموز تاعها. طبعا اللي تقدر الاخت تقطعوا رقيق رونديلات، طبعا يبقى دائما اختياري وحساب كل اخت والكميه تاع الموز اللي عندها. انا دوك نكمل كامل نديرو في ال moule. هاي كيفاش درتو. دوك انايا نجيب هذوك les moules اللي كنت قلت لكم عدد فردي، وراني بزاف استعمل معكم في هذه les moules. بزاف اخوات قالوا لي اعطينا تحليات في هذه les moules لانهم متوفرين، وكما تعرفوا راهم ما همش غاليين بزاف. صدقوني تجي هذه التحلية روعه الله يبارك. هذاك اللي كنا درناه نخرجوه، طبعا كل اخت شحال حابة دير الكمية اللي عندها. انا هايلك من بعد ما عمرت les moules تاوعي وزدت درت لهم الموز او ال banane كما درت مع الاول. دوك انا هذو نحطهم على جنب، ونجيب كاس حليب وكاس شانتيي. الحليب دائما نقول لكم يكون بارد بزاف، وطبعا اللي تحب ما ديرش الحليب عندها كريمة سائله، عفوا دير الكريمة سائله، لكن انا اليوم راح ندير معكم الحليب. دوك انا نطلعها مليح. انا نطلع la chantilly تاعي ونكملوا نشوفوا كيفاش نكملوا مع بعضنا. انا هاي من بعد ما طلعت هذاك الكاس تاع الشانتيي تاعي، خرج لي كمية لا باس بها. دوك انا واش ندير؟ نجيب la chantilly تاعي ونديرها من الفوق كما كنتوا تشوفوا. هاي ليك، عفوا. غير بالعقل باش ذاك الموز يبقى لنا في البلاصة تاعو. عفوا، اذا شفتوه طبعا رجعوا الحبة لبلاصتها. انا نحاول نخدم بملعقة احسن، تساعدني احسن. نحاول نخدمها. طبعا هذه التحلية تتقدم في سهراتنا ولا لضيافنا، صدقوني تجي ذوقها ما شاء الله روعه، الله يبارك. نتمنى تجربوها. كما راكم تشوفوا طريقه سهلة ما فيها شي حاجة صعب. نحاول نواسيها كامل من فوق ب la chantilly تاعي. طبعا هنايا الاخت اللي تحب دير في la chantilly تاعها تشيكولا دير تشيكولا ثاني تزيد لها في بنه، لكن انا اليوم اكتفيت ب la chantilly برك. هايديك انا زدت في هذوك les moules. انا هنايا ندير هذه التشيكولا تاعي على حمام مائي تذوب لي وكنذوبها. وانا كانت عندي ثاني التشيكولا اللي كنت درتها من قبل معاكم، هذه التشيكولا راني كنت درتها معكم من قبل في كيكات التحلية الاولين. اللي تحب نخلي لها الطريقة في الوصف. هاي ليك نعاود ندهنها كامل، نديرها من الفوق. طبعا هنايا الاخت اختيار، اللي تحب التشيكولا بزاف دير طبقه كبيرة، واللي تحبها ما تحبش بزاف ما ديرش بزاف. طبعا اختياري التزيين، طبعا دائما كما قلت لكم انا الفكرة والتطبيق يبقى اختياري، لكن اليوم حبيت نديرها معكم كما كنت قلت لكم بعده طرق. هاي لك هذيك التشيكولا صدقوني تجي روعه. راهي كما كنت قلت لكم مخدومة في الدار مش تاع شري، راني خدمتها، راني كنت درتها معكم في كيكتي السابقة. هاي ليك نحاول نمشيها كامل. هاي ليك دوكا كما كنت قلت لكم انا راح ندير معكم عده طرق. انا هذاك اللي بقى لي بقايا كيك اللي بقى لي نزيد نديرو من الفوق. هاي ليك ثاني تعطي بنا اللي ما يحبش تشيكولا بزاف. انا هنايا كانت عندي هذيك التشيكولا اللي كنت درتها في حمام مائي. هايديك طبعا هنايا اي نوع تشيكولا عندكم تقدروا ديروا فيها تزيين. انا هنا عندي تشيكولا فيها حبيبات من اللوز. انا هيليك من بعد ما زينتها وخليتها بردت لي، هيليك فاش جات ما شاء الله صراحة جات روعه، الله يبارك. طبعا انا يا راني كما كنت قلت لكم درتها على زوج بلاوات. هاي اللي كنت درتها بالتشيكولا التحلية اللي درتها بالتشيكولا اللي خدمتها في الدار، جات روعه ما شاء الله. صدقوني هنا المحبين الموز تجي روعه، surtout الاطفال. طبعا الاطفال والكبار ثاني كاين بزاف الكبار يحبوا البنان. انا هاي ديك اللي كنت درتها في ال moule الجماعي الكبير، شوفوا كيفاش جات، والله جات ما شاء الله. جربوها ما كاش حين تندموا.